السلام عليكم، مرحبا بكم مع الشيف هند. اليوم غادي نسافر بكم للجابون، اليابان، وغادي نديروا واحد الوصفة صحية ديال الدجاج مرافق بالخضر الخضراء وواحد التوابل مختصة بهاد البلاد هادي اللي هما البزار، القرنفل، النافع، la badiane هي داك النجيمات l'anis étoilé اللي كنديروا في الحلوة، والقرفه. والتحدي ديالنا في كل حلقة كنوجدوا الخمسة او ستة ديال الاشخاص طبق اقل من 50 درهم. غندوزو نشوفوا المقادير ديال الشهيوه ديالنا ديال اليوم. المقادير اللي غنحتاجو، اول حاجة هي الدجاج. عندي هنا الروز سبق لي وسلقته، المكور، البورو، بروكولي، البصله والقرعه خضراء. وبحال كل حلقة كنأكد لكم كتستعملوا اللي موجود عندكم. قلنا التوابل غادي ندوزو ليها هي الملحة، البزار، les cinq épices اللي ذكرت دابا، الثومه. عندي هنا شوية ديال الزعتر ماشي بالضروري غادي نديرو، عندي الصوجه، وبطبيعة الحال زيت المائدة. دابا غادي ندوزو نشوفوا طريقه التحضير. Alors اول حاجة غادي نبداو بها قبل ما نديرو الخضر ديالنا الطيب، غناخذ la sauce soja وغادي ناخذ الثومه، les cinq épices اللي هضرت عليهم، شوية د الملحة ماشي بزاف. غنخلط التوابل ديالي مع شوية ديال الزيت، غندير le wok يسخن. اول حاجة غنبدا بها هي الدجاج، غنتسنى عليه شي شوية يتقلى. البصله في هذا الوقت غادي نقطع البروكولي باش نزيدو مع الخضر، المكور، البورو والقرعه. غنخلي الدجاج مع الخضر كيطيب واحد شوية ونعاودو نتلاقاو. دابا غادي نبلل بشوية ديال الماء ماشي بزاف، وغادي نضيف الروز. ما غنديرش كلشي حتى نشوف القياس. غنعاود نزيد شوية ديال les 5 épices، الصوجه اللي كانت باقا عندي من الاول ديال الحلقة. دابا غادي نزيدو البروكولي. اييه، ها الروز ديالنا شرب لقامه كاملة. غنطفي عليه وغنخلط وغنرجعو باش نشوفوا طريقه التقديم ديالو. الطبق النهائي ديالنا وجد. الريحة ديالو يا سلام. غندوزو باش ندوقو هاد الخير. انا في نظري بلا ما تزيدوه حتى شي اعشاب منسمه، جا لذيذ وزوين. التحدي ديالنا اليوم كان هو خصنا نوجدوا الخمسة حتى لستة ديال الاشخاص طبق اقل من 50 درهم. كنعطيكم موعد في حلقة مقبله ان شاء الله مع وصفه جديدة وبلاد جديدة. bye bye.